السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تواجدوا اليوم عند وحدين من أكبر كسابة ديال المغرب كما وكيفا، العدد والجمال، الناس اللي عطاو قيمة كبيرة للسردين في المغرب، إخوان خليل. يكون معنا إن شاء الله الحاج مصطفى خليل، استاذ ديالنا السي عبد الحق بن الرضا والحاج الكبير خليل. انا اصغر كساب في التجمع. ياك؟ حجما. لا، تبارك الله. تبارك الله، جينا الضيعة ديال الاخوان. نوض عندنا اخويا عبد الحق الله. من اجل اختيار الفحل. اييه. الله يعطيه الخير وكنشكروا بزاف. بغيناك تكون معنا في هذه الحلقة ان شاء الله باش تعطينا واحد الكلمة في حق رفعوا من قيمة السردي ورفعوا من القيمة ديال التجمع ديال بني مسكين الشمالي وهازين لنا ال drapeau في اقليم سطات. وحنا الحاج اصاله عنا ونيابه عن جميع الكسابه والعشاقه تنبغيو نشكروك على هذا الخير اللي وجدتي لينا الحاج، لانه هذا الشيء تيفها فيه العين والخاطر صراحة. ان شاء الله. لأن الحاج مرحبا. او الله يحفظك الحاج، شي كلمة للعشاقه. ياسير، ومرحبا بجميع العشاقه والكسابه، وتحية لجميع المغاربة خارج الوطن وداخل الوطن. اليوم في هذا المشهد اللي كتشوفوا ان شاء الله، كتشوف هاد الخيرات ديال سيدي ربي. ما شاء الله. هذا الفحل اللي هو ديال ان شاء الله عبد الحق بن رضا. رضا، إياه. يستاهل والله يرحم بابا عليه. حيت كان يستاهل السي عبد الحق، حقاش بابا علي التصفية ديال بابا علي الله يرحمه مسكين. اللهم بارك. من عدو باش درنا التصفية من عند بابا علي. عاشرتي بابا علي الحاج كبير؟ معلوم. ياك؟ معلوم. واحد النهار. بابا علي جوج. جوج. وما خسرش معايا الثمن. الله قال يرحمه لي مسكين. قال لي بغيتي 3 ملايين، قال لي الحاج كبير صافي انا خديت جوج. سبحان الله. مليون ونص، 15,000 درهم الواحد. او في هذا الوقت شحال يديروا؟ ما عندهم ثمن. ما عندهم ثمن. لا، ما كاينش ثمن، ما عندهم. وخويا عبد الحق. هذا الحولي كيف ما صورناه البارح. ولي. كيف ما شفت التصوير ديالو، كيفاش من الطوموبيل هنا صيفطوا الاهل ديالي لا امي لا الزوجه. تبارك الله. قالت لك مشيتي لدار كبيرة. الحمد لله. خويا عبد والله بغينا اي انسان تقدم من عندنا تكون هي من سيدنا شعيب ان شاء الله. ان شاء الله. والله يسهل على جميع الكسابه. ونطلبوا الله تعالى يعطينا واحد العام زين وواحد العيد زين، والله يصومنا رمضان بالخير. ياسر، خديت الفحوله تاعيت. وهالفرحه اللي فرحان بهذا الفحل ربما ما عندهاش ما عندها ثمن. ما عندها ثمن، فرحان به بزاف. واش باش الملوحيه ديال الحولي ما نهضروش عليها، ولكن علاش عاوتاني؟ من عند اباطره ديال السردين. ياك. اكبر كسابه في المملكة المغربية، ماشي طبيعي، لا نقاش هذه فيه. ما نذكروش فيها. لا نقاش فيه. ما نتذاكروش عليها. خليل يعني هزوا ال drapeau ديال السردين. واحد الكلمة كتقول لي اخويا عبد الحق ديما، كتقول لي كون ما كانش اخوان خليل كنا نوقفوا توقف. يعني انا قلت البارح في قناة الحولي السردين. يعني هزوا ال rythme. خاصك تبعهم ولا حيد. فاش شبعتوهم. الحمد لله كاينه النتيجه. الحمد لله. اللهم لك الحمد. وكلام كبير هذا الحاج في الحق ديالكم. ونطلبوا الله تعالى الله يوفق الجميع. وهذا الجمال الله تعالى شوفوا كيحب الخير. الجمال. شوفوا الخير. من اي نوع، لا من تبارك الله تبارك. حولي ولا من خيل ولا من يعني نساء ولا حيت الله تعالى واحد المثال كيقولوه المراكشيين، وتحية للمراكشيين، كيقولوك الزين سلال. الخايب الزين الا فاق في الصباح اعطيه الشفنجه والكاس، والخايب الا فاق في الصباح اعطيه الباله والفاس. هذا المثال كيقولوا لنا المراكشيين. بصح الحاج. وتحية للناس في مراكش. بصح حاج، دابا داز عام باش جينا عندك العام اللي فات قبل ما تقدم، بغيناك تعطينا واحد كي داز هذا العام، الصعوبات ديالو باش توجد الخير تبارك الله بحال هذا. الصعوبات اللي شفنا هاد السنة هي اصعب سنة من ال5 سنوات اللي دازوا الماضيين. علاش الحاج؟ حيت المطار تعطل، ما كاينش، ودابا ما بقاتش شي حاجة اللي هي على وجه الارض، نبات اللي كتاكلوا الغلام وكياكلوا الامهات ديال هاد الفحوله راه ما بقاتش. اليوم كل شيء من الجيب، الفصه من الجيب والتبن من الجيب والعلف من الجيب، ما بقاتش شي حاجة اللي هي خارجه برا اللي كتاكلها البهيمة. كل شيء ما عندك. كل شيء من الجيب، اي حيوان ما بقاش عنده ما ياكل برا، قول الا الجيب دابا اللي خدام. وهذا الشيء كنبغيو. لان لا كسيبه ولا اي حاجة ولا الخيالة فهم ولا البقر ولا مال الحليب، راه هاد الشيء ما بقاش البهايم ما تاكل. وحنا كنبغيو من الدولة، هاد الشيء راه غادي في خطر وكاين اللي ما عارفوش. انقرض. هاد الشيء راه غادي في خطر وكاين قارب. كنبغيو من الدولة باش تعاون تدخل المأكولات باش تقاوم هاد الشيء هذا، لان هاد الشيء راه صعاب صافي صنع منه. وهذه راه هي السنة الاخيرة اللي حنا بنادم كيقاوم. الله يجعل البركة، الا ما عاونتناش الدولة راه ما كاين والو. الانسان يوقف. هادشي ديال الغلاء ديال الحولي، لا الفحالي ولا ديال العيد، يعني انا راه كيما نمشي مع الحاج مصطفى ضافوا حتى هادشي ديال الجفاف، يعني الحوليه مشدودة غير في الكواره وكيعلف. تتصرف. المرعى. لا ما كانش الربيع. ما كاينش الربيع. لا ما كانش الربيع. والبهايم الا ما رعات برا هي ما كدير والو. قد ما انت كتخسر عليها في قد ما ال double. انت كتعلف فيه في الكوري وهي الفاكتورات كتطلع ديالو. كتطلع. ما الحولي ديال العيد، ما الحولي ديال العيد تياكل الربيع يخرج يسرح. هاد العام ما خرج من نهار زاد، ما كاينش. من نهار زاد هادشي وفكوري. اللي كتشوفوه كيمشي لتحسين السلالة، ما كيمشيش للذبيحه، كيمشي لتحسين السلالة، لان كل المغرب كيجي ياخذ باش كي ينتجوا منه، لا من الانثى ولا من الذكر. حنا الانثى ما كتمشيش الذبيحة، لا لا ممنوع. كيجي شي واحد يقول لي جزار انا باغي شي جوج حوليات ولا 10 لا. لا ما كاين. حنا عندنا الحاج مصطفى راه قلت عندي ياسر، انا تعطاتني في خروج واحد الثمن اللي لا باس به، اي كساب يطمع يبيع. قلت لي ما نبيعهاش نخليها عندي، معلوم نبيع اللي ما مطبوعاش، هما اللي مطبوعة ما نبيعهاش. ولو تكون انا ما مطبوعاش كتمشي للكساب. وانتم الحاج كيكونوا كسابه صغار اللي كيكونوا بداو يقاوموا شوية، يبداو تما يديروا ديك الكسيبه، كنتعاونوا معاهم نعطيهم حنا النفس، ولا ما مرقماش ولا ما مطبوعاش كنعطيهم نفس ال qualité، حيت qualité وحده. كون وحده. وحنا كنزيدوا في المنتوج ماشي كنقصوا منه. هذا العام شحال عندكم الخروف الحاج هذا العام؟ شحال غتقدم ان شاء الله؟ تكون شي 700. تبارك الله. اييه. تبارك الله. وكاينه شي 180 ديال الحول. ديال الحول. دابا هاد الشيء هذا راه منتوج للبلاد، ماشي منتوج كنديو حنا باش نذبحوه. اما ديال العيد الاضحى راهم كاينين، راه كاينه كتوجد فريق عندك فرينات. الحاج. فريق فرينات اللي هما غادي يكونوا يتقدموا العيد الاضحى ان شاء الله. العيد الاضحى ان شاء الله بعد رمضان. جميع الاصناف من جميع الصغير. الاصناف من الصغير حتى الكبير. تبارك الله. وهذيك الساعة كلها كيشري على قد السياسة. حاله. بغيت نضيف واحد القضية للسي الحاج مصطفى. دابا حنا كسابه ديال بني مسكين التجمع تقدينا من عنده. لا بن رضا عبد الحق، لا السي ابو رضوان، لا توحي. ولكن الحولي الا ديتيه وطلقتيه على الغلم منه للخلا والحال صحون غير تصيفط مع الحولي. الحولي راه مهرب. خاص تعرف تخدمو. خاصك تعرف تخدمو. جيب لي النعجه حتى لليل وتلقو وما غيلقاك غير الخير. ولكن باش تدي واحد الحولي ب 40000 درهم ولا 50000 درهم ولا 30000 درهم وطلقتيه غير منه للنعجه والحال سخون وهو كيجري يتقاس شوية. مرارة ولا تضربها. يعني خصك تهلا فيه وتلقو تيكون الحال بارد شوية وتلقو على النعاج ولا يلقاك غير التيسير. خويا عبد الرزاق شد لينا هذا الحولي، وهذا اختيار ديال عبد الحق، بغينا يعطينا علاش اختار هذا الحولي وسط من هاد، شنو هما الحوايج اللي كيتمنى ان شاء الله يضيفوا ليه حتى هما في. انا راه درت والحق نقولوا راني درت ولقيت مشاكل كثيرة عند الكسابه ديال هاد البلايص هادي. الزرقيط. الزرقيط الحمد لله هذه اول حاجة كما قلت عندي انا في الكوري نقول حتى عند الدار هاد الديور هو الحمد لله بياض يعني بيض. حليب. حليب والحمد لله. القدر كاين، الكشاف كاينين، التوب كاين، الطول كاين، القرن كاين، الدمعة كاينه، ومن عند كسابه كبار. تاخذوا وانت مرتاح. تاخذوا انت مرتاح. لاعب لاعب كبير. صح. قصد ديال الكبار. الكبار كيقول لك اللي بغى يسعير يقصد ديال ديال الكبار. حنا بغينا بحال قصدنا. تبارك الله على الحاج كبير حتى هو اللي وراني مادي من عندهم جوج الفحوله هذه شي 3 سنوات. خدمت بهم. النتيجة ايجابية، الحواله ديالهم ولادهم طلعوا لي سوبيراسيون. تبارك الله. الحمد لله. هذه ماشي زعما نقول حكاية عندهم هنا. الحمد لله. انا كنقول الفحوله من عند متقديش. والله الفحل ديالهم راه كنت بعته لواحد السيد في تادله، تربيته هو عامين وراه بايعه لواحد الدري دابا وقدر كاين في هذه المنطقة ديال القصبة. باقي كيعطي الزريعه. سميتو ياسين راه باقي كيعطي الزريعه. تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. شوفوا هاد الخير نطلقوه. عندنا فين نطلقوه نشوفوا وريال. الناس تاع العنوق. اصحاب تحيات للسي احمد بن ساريه وصحاب نانوك خبراء. هما هي باش وصلنا حنا لهاد- كون ما كانوش الحاج هما ما ما كل ما كانوا هما ما غاديش نوصلوا لهاد التأطير ديالهم ما غاديش. ما كل ما هما ما غاديش نوصلوا لهاد الدرجه. تحية لصحاب نانوك والخبراء. الحاج، بغيت نسولك. نعم أسيدي. نهار بديتي في الكسيبه كنتي كتظن توصل لهاد النتيجه؟ لا. صراحة هاد الاحجام؟ عام لا عام. حيت هاد الاحجام بداو معاك الحاج. عام لا عام، ما كنت انا ما كنت نفهم والو، ولا كان خبراء تقنيين صحاب نانوك هما اللي تيوريونا كيفاش. وتنشوف السي احمد بن سعيد كان اول مرة بوطاس تيوريني كيفاش غادي يدوز على السردي، كيفاش خاصو ما يكون فيه défaut. وداز بوطاس، عقب واحد شوية داز السي نور الدين تا هو عندنا راه في مراكش. تا هو داز عندنا مع شي 5 سنين ولا 6، وتا هو تيورينا كيفاش وتعلمنا اذا عليه. التأطير كيلعب واحد الدور كبير باش الانسان يوصل لهاد وعاد جا النتيجه. السي احمد بن سارة تا هو كذاك. تا هو كمل معكم المسيرة. تنشكروه، وتحية لصحاب النانوك وصحاب الخبراء. والحمد لله. الله يعطيكم الصحة آمين. الحاج، نجيو نشوفوا هاد الخير. ها العزل ديال السي عبد الحق. ديالك مدارك السي عبد. السي عبد الحق الزين بحال مولاه، تبارك الله. بارك الله رب العالمين. تبارك الله، ما شاء الله. نعم. ونعم الاختيار اخويا، ونعم الاختيار. الله يكثر خيره. الله يعطيك الصحه، الله يعطيك الصحه. طبعا ما عندي حولي. اياه، ما شاء الله تاو، ما شاء الله. جبناه ودرنا. ما شاء الله، هيا كون جبناه تا هو معنا اليوم. وشوف انا هاد العلاقة زوينه. كبير تا هو لقيناه مركب الطنجه. هي. الليمونيه، لان الليمونيه ديالهم. ماشي ديالنا كامل، عندنا 10. المهم يعني من كان ديالهم وخلاو ليه. وهذه علاقة زوينة تكون ما بين الكسابه. المهم تخيرتني انا نخيرك. انا دايرة مع الدحوفي، دايرة مع يحيى، دايرة مع الاخوة. اللي جمع. انا مشيت عندك انا شهرين. خرجت لك اربعه. خرجت لي اربعه. قلت لك اختار جوج، اختار واحد. خاصك خاطر جوج. قلت لي واحد خذي منه. اختاريتي انت. اختاريت انا. الله يسخر. وعلاش انت ما نخيرك؟ وفي الاخر غتكون والده غير نعجه. انت خيرك. تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله، اللهم بارك. حاجه، واحد القضية باش غير الناس اللي غيشوفوا هذا الفيديو باش يفهموا هذه القضيه. كاين دابا الناس اللي كيشوفوا ان الحواله هادو عندهم واحد الطعم ديال الليمونيه، هادو هما الحواله بغيت نخليو لكم نتوما. كاين ياك ناس كاين اللي هما غيتسائل. تقداهم. ياك تقداوهم؟ تقداهم هذوك اللي عنده الطنقه الليمونيه، هذوك تقداهم. اذا انتم بدا البيع الحاجة عندكم؟ لا، بعنا هذه شي شهر وحنا كنبيعوا. تبارك الله. دابا غادي تكون نبيعوا واحد 50. تبارك الله. وكاين طلبات اللي هما الكسابه جاو. اختاروا. طلبات كيختاروا وكيشريو ويخليو. بالنسبة نهار اللي غادي يدوز يدي ديالو. هذا هو طريقه البيع. هذا هو طريقه البيع. مزيان. الثمن كديروه دابا ولا النهار كيدوز الحولي؟ لا، كنديرو معاه من دابا. من دابا. من دابا. شرط شعر شمع حمراء وصافي ودير الثمن. هذيك الساعة حتى ما بغاش راه مقيول. ياك الحاج؟ حنا لا لا، حنا يشريو مقيول. الله يعطيك. ما عندناش مشكل. الله يعطيك الصحة. وبديتوا الحاج كتوجدوا ان شاء الله المهرجان؟ معلوم، بدينا نوجدوا المهرجان ان شاء الله. انتم الحاج ابطال ابطال، والبطل خصو يحافظ على طلبوا الله تعالى، ما نقولوش حنا هما الابطال. لا، ماشي ابطال، بطل ديال النسخة اللي فايته، هادشي اللي قلنا. ولكن حنا كنقولوا كاع الكساب كله بطل. أي، اللي غيحافظ على الكسيبه في هاد الظروف راه بطل. على الكسيبه ولا كيشري الكسيبه ولا كيوكلها راه يعني راه تا هو بطل، ولو تكون عنده جوجات. راه مقاتل. تا هو بطل، حيت باش كيتسخر عليها ويعطيها الماكلة ويوكلها ويشربها راه هذاك من الابطال. ما ساهلاش. ما ما ساهلاش. ساهلش ما باش ساهلاش. يضيع معاه الوقت. الحاج اليوم راه فرحانين نجيو الحمد نشوفوا هذا لله. الخير الحمد ونرجعوا لله. لكم كل عام كنلقاكم زايدين لقدام. الحمد لله والشكر لله، والله يخلي هذه البلاد زينه، حيت هذه بلاد الخيرات. والسلم والامان، الحمد لله. والسلم والامان، والله ينصر سيدنا. سيدنا، أياه. والله ينصر الاسرة العلويه، والله يحفظ هذا الوطن. يا ربي امين. ونطلبوا الله تعالى يستمر هذا الوطن، وخاص اي واحد يكون سلطان في الميدان ديالو. ومجد. يكون مجتهد، ما يكونش كسول على الميدان ديالو، لا، اما يكون مجتهد ولا فارق. هذا الشيء اللي كنعرف. ونحنا خيرات البلاد راه ما تخطاش، وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الله يصلح عليك. وشكرا الله ودي السياسيين. الله يبارك فيك. وتحية لجميع المغاربه. تبارك الله عبد الرزاق، نسال الحولي كامل. خير اخويا.